حين تحتجب الرؤية عليك أن تتخيل طرقك ممهدة حتى لا تتعثر. نحن نغني لمن نحب وإن بعتاب، نغني للذكريات الأليمة أحيانا، نغني للذين رحلوا لنحيا، نغني الصداقة وللثمار حتى تنضج، وللغائب حتى يعود. نغني إلى الله آملين أن يغسل جلودنا من غبار يوم شاق، كل ما نغنيه يعيش خالدا، لذا لن أخلد الخيانة بغنائي. لا فائدة، لا أستطيع أن أكون إنسانا، فلا ضغائن في صدري لأحد، وأرضي لا تنبت إلا القمح، حتى الفخاخ التي أنصبها للذئب تحذره دائما من الوقوع في شركها. يا سيفي الخشبي، كيف حطمك أبي؟ يا سيفي الخشبي، كيف حطمك أبي؟ لم يرك إلا محض لعبة، أي دموع ستجدي وأنا أراك الآن تحترق بمدفأة البيت في أول ليالي الشتاء؟ إنه صوت جدي، إنه صدى الأغاني الحزينة، وكلما اقتربت من البئر بات الصوت واضحا. جسدي المسكين لا يقوى على كل هذا الحنين، لذا فقط أخلع عني ثيابي تماما وألقي بجسدي في البئر لأغسله من آلام الحياة. إنه الجفاف، إنه الجفاف، حتى الغربان هاجرت لأماكن أقل خرابا. يا إلهي، كيف حدث ذلك؟ لم يعد هناك ما تدافع به الحياة عن نفسها، إلا أن نبتة شقت صلابة بذرتها دماء غزال كان آخر الهالكين. من الممكن أن تكمل دورة الحرب. الحرب، كل شتاء أنثر بذور القمح وأنتظر الماء، كل شتاء أنثر البذور ويتركني يقتلني الانتظار. الظلام، الظلام حليف الشيطان للغواية، كل الأماكن موحشة ومخيفة حين ترحلون، وأصاب بأرق كاف لتشويش صوركم بعيني، وأنا أريد أن أراكم بوضوح. لم يفت الأوان بعد، أنا لم أتخلف عن موعدي، كنت قريبا من هناك حيث أضعتها، لكن الروح هي التي لم تشفى. أيتها الجحيم، أي عقاب نلت على فعلة الشنعاء تحت هذه السنطة العتيقة؟ حياة تمتزج بالأمل، ثمة طفل يحاول تسلق جذعها، يحاول ويسقط دائما لكنه لا يكف عن المحاولة. ثمة امرأة عجوز تدور بسعفها مع الظل، هناك امرأة تجدل ضفيرتين لواحة عذبة، هناك كهل يغني بطول الليل لجثث غادرته، وخفيفا كنسيم الفجر تجده في الباكورة ممتطيا دابته إلى الحقل. هناك رجل مفتون بالصحراء وكانت في متناول يده، حين يكشف عن ذراعيه في المساء تمسي عروق يده أنهارا تروي هذه العائلة الصغيرة بالمحبة. شكرا.